أبيتشر MC لايت. أهلا وسهلا فيكم، معاكم حسن يوسف، مصور فيديو مهتم بتقنية صناعة الأفلام. زي ما شفنا في البداية الرهيبة للحصول على تأثير البارق أو تأثير النار، استخدمت إضاءة الأبيتشر MC لايت. إضاءة الأبيتشر MC لايت تجينا في صندوق بهذا الحجم. الصندوق يحتوي على الإضاءة، والإضاءة تأتي بحجم البوكت زي ما نشوف وبسماكة الأصبع. طبعا الإضاءة تأتي نظام CCT مود أو باي كلر، يعني تعطينا من اللون الأصفر إلى اللون الأبيض من 3200 كالفن إلى 6500، وتجي كذلك بالHSI مود، واللي بالنسبة لي أشوفه المفروض كل مصور فوتو أو فيديو احصل عليها. حصولك على هذه الإضاءة راح يعطيك جميع الألوان اللي على الكلر ويل 360 درجة، وهذا شيء رهيب، وبديت استخدمها تقريبا في كل مشاريع الشخصية والتجارية. طبعا يجي في هذا الصندوق الإضاءة بحد ذاتها، ومن ثم كعادة شركة أبيتشر تعطينا شنطة مرة رهيبة. نشوف الكاميرا الثانية، وهذه الشنطة تحتوي على مشتت، كذلك USB Type-C، وهذا الكيبل راح يشحن الإضاءة بتقنية الباور ديليفري. طبعا ما خلص، هذا المشتت وهذه لاصقات. طبعا نحطهم على جنب. نشوف الإضاءة بحد ذاتها، يعني مش أقول لكم شيء جدا رهيب. بشكل عام الإضاءة بسيطة واستخدامها بسيط، ولكن راح نتعمق في استخدامها والاستفادة منها. USB Type-C أو راح يشحن الإضاءة من تقنية BD. عندنا كذلك زر التشغيل والإطفاء. بعدين عندنا هذه الويل، من خلال هذه الويل راح نتنقل في القوائم ونختار إعدادات الإضاءة. طبعا مصنوع الهيكل من الألمنيوم، والباقي بشكل عام يعني اللي هو البلاستيك المقوى. عندنا السكرو، عندنا شيء جدا رهيب، الإضاءة تحتوي على ماجنت وذا بالنسبة لي جالس أشوفه في إضاءات أو عالم الإضاءات في الفترة الأخيرة، ولكن نشوفه بهذا التطور وبهذه الجودة شيء جديد علينا. طبعا بعد ما تكلمت عن التصميم بشكل عام، راح نشغل الإضاءة ببساطة. راح أقلل بس الانتنسيتي عشان لا يأثر على الكاميرا. عندنا طريقة الاستخدام جدا بسيطة. الضغط على هذه الويل ضغطة واحدة راح يتنقل ما بين قوائم، يعني من الكالفن مثلا إلى الانتنسيتي. أقدر أغير الكالفن عندي من 3200 إلى 6500. بعدين عندنا الانتنسيتي أو سطوع الإضاءة. عشان أطلع من قائمة CCT مود وأنتقل إلى القوائم الأخرى، ضغطة مطولة راح تطلعني من القائمة اللي أنا فيها وأنتقل إلى HSI مود. مثلا HSI مود زي ما قلت لكم راح يعطينا جميع الألوان اللي على الكلر. إذا ما شفت الكلر ويل تكلمت عنه في الحلقة الأولى، تقدرون ترجعون لها وتشوفون الأشياء الجميلة اللي تكلمت عنها. أدخل على HSI مود، راح أقلل الانتنسيتي أو السطوع إلى أقل شيء، بس بحيث تشوفون اللون. عندنا في HSI مود 3 أشياء، اللي هي الهيو أو اللون من 0 إلى 360 درجة من على الكلر ويل، أقدر أغير الألوان. بعدين عندي saturation أو تشبع اللون اللي أنا اخترته من 0 إلى 100، فضغطة واحدة تنقلني داخل القوائم اللي داخل HSI مود. ومن ثم عندي الانتنسيتي أو سطوع الإضاءة. بعدها ضغطة مطولة. هنا الشيء الجميل اللي استخدمته ولكن بتكلم عنه بشكل مفصل جدا، الافكس مود. الافكس مود عندي 9 افكتات داخل هذه الإضاءة زي ما نشوف. مثلا راح أقلل الانتنسيتي، عندي البابارازي مثلا، عندي الفاير ووركس أو الألعاب النارية، وكذلك عندنا
الشرطة وغيرها. زي ما شفنا استخدام الإضاءة جدا بسيط وسهل، والقوائم بسيطة وسهلة. الآن راح ننتقل للشيء رهيب جدا، أتعب وأنا أقول رهيب. هذا الشيء اللي خلاني أقرر أني أستخدم كل إضاءات أبيجر، أو أني بشكل بسيط أستخدم الإيكو سيستم حقهم وأركز أني أستخدم إضاءاتي وأشتريها من هذه الشركة. ليش؟ لأن عندهم تطبيق اسمه السايدكس لينك. هذا التطبيق يتيح لك التحكم في كل إضاءاتهم وتقسيمها كجروبات، والتحكم في هذه الجروبات أو التحكم في الإضاءات اللي داخل هذه الجروبات بشكل منفصل. طبعا علشان نستخدم هذا التطبيق أول حاجة نعملها في الإضاءة اللي عندي الآن، راح أدخل على القائمة العامة وأروح إلى بلوتوث، ومن ثم أعمل ريست بلوتوث. بعد ما عملت ريست للبلوتوث في الإضاءة راح أتجه إلى التطبيق، راح أشغل جوال معاكم وراح نشوف بشكل مباشر. راح أرفق لكم في الوصف رابط تحميل التطبيق على الأب ستور أو الأندرويد. بإمكانكم التحميل. بعد التحميل في شغلة مهمة جدا، إن احنا نشبك الإضاءة على الباور أو على بلاق الكهرب من ثم نحدثها. راح نشوف هذه الطريقة بشكل بسيط، وكذلك لازم تسجل في التطبيق. أنا طبعا سجلت في التطبيق فراح أدخل في الشرح بشكل مباشر. نفتح التطبيق اللي هو سايدكس لينك. زي ما نشوف في البداية عندنا سينز أو مشاهد، يعني عادة في الأفلام عندنا مشاهد، فكل مشهد ممكن نجهز له سيتاب خاص فيه أو إعدادات خاصة للإضاءات المستخدمة فيه. عن طريق هذا التقسيم راح يسهل حياتنا وشغلنا بكل بساطة. راح أعمل سين جديد وأقول له، أدخل على السين وأقول له إضافة إضاءة جديدة. عملت ريست للبلوتوث، ومن ثم راح تطلع عندي الإضاءة. راح أقول له سيت أب، راح أدخل على الإضاءة. عندي 3 نقاط، راح أقول له firmware update. مهم إنك تحدث إلى آخر تحديث علشان تحصل على كل مميزات الإضاءة والفيتشرز الجديدة اللي فيها. راح أقول له update. ننتظر إلى أن يكتمل التحديث. راح نشوف الشاشة اللي على الإضاءة هذه العلامة. أيوة ممتاز. انتظرها تقريبا 5 دقائق. بعد ما خلصنا التحديث الإضاءة راح تعيد التشغيل بشكل أوتوماتيكي. طبعا داخل هذا المشهد نقدر نضيف عدد الإضاءات اللي يخطر في بالنا. أنا الآن شابك إضاءة واحدة. راح أشرح استخدام هذا التطبيق. رهيب طبعا، أتعب أنا أقول رهيب لأنه جدا رهيب. طيب راح أدخل على الإضاءة نفسها. هذا التطبيق راح يبين لي بشكل بسيط أن عندي لور بار وأبر بار. البار العلوي في 4 قوائم اللي هي الوايت والجل والاتش اس اي مود او الكلر مود والافكت. الوايت مود اللي هو CCT راح يعطينا تحكم واضح ومباشر للانتنسيتي او سطوع الاضاءة والكالفن ما بين 3200 الى 6500 كالفن. طبعا في بريسيت جاهزة او اعدادات موجودة بشكل مسبق اللي هي مثلا لقوة الاضاءة، مثلا كوارتر الاعلى عشان نشوفهم، او للنص او للفل. ومن ثم عندنا الكالفن نفسه. اقدر اغير الكالفن من اللون الابيض الى اللون الاصفر. هذه جدا بسيطة. بعدين ننتقل الى الجل. في الجل عندنا كلر تمبريتشر اورنج او بلو، او بشكل مختصر CTO CTB. طبعا هذه في عالم الافلام وصناع الافلام يعرفونها بشكل دقيق جدا. كيف نستخدمها إذا نبغى نخلي الإضاءة البيضاء مثلا تميل إلى اللون الأصفر، نحط CTO مثلا ربع مقدار كوارتر أو هاف أو فول. هذه هنا موجودة بشكل مسبق الإعداد، وهذا الشيء راح يوفر عليك وقت. يعني إذا عندك مثلا الإضاءة هذه البيضاء اللي أنا استخدمها حاط عليها مثلا فول CTO، بكل بساطة راح استخدم هذه الإضاءة وحط عليها فول CTO الإعداد المسبق. طبعا بعد ما نخلص من الجل بسيطة جدا. هذه بشكل عام CTO والCTV. ننتقل إلى الكالر. الكالر راح نشوف
شيء رهيب. الكلر ويل نفسه موجود في هذا التطبيق، اقدر اختار اللون اللي ابغاه بشكل مباشر، اقدر اخذ رقم اللون اللي ابغاه بالضبط مثلا من الفوتوشوب وانقل هذه الارقام الى التطبيق، وراح احصل على اللون اللي ابيه بشكل دقيق جدا. هذه بسيطة جميلة جدا في الاستخدام. طبعا الافكت زي ما شفنا في المنيو حق الإضاءة، تقدر بشكل بسيط انك تتنقل في الافكت. في الإضاءة بشكل بسيط عندنا 9 اعدادات مسبقة الوضع في الإضاءة، ما اقدر اتحكم فيه بشكل مفصل. في التطبيق لما انتقل الافكت مثلا الى الكاب كار، عندي التحكم في الانتنسيتي مثالا، عندي شو الالوان اللي ابغاها، هل ابغى اللون الاحمر او الاحمر والازرق او الاحمر والازرق والابيض زي ما نشوف هنا. بعدين ابغاها كم فلاش. هذه الشيء تقدر تصممه وقت التصوير على حسب احتياجك، وذا الشيء ما حصلناه في الاضاءات الرخيصة زي هذه. حصلناه في سكاي بانل مثلا، إضاءة قيمتها يعني فوق $6000. بعد ما اخترت الإعدادات اللي أبغاها راح أقول له تشغيل، زي ما نشوف نفس الإعدادات اللي استخدمتها بشكل مباشر بدون أي تأخير راح تشتغل. وغيره مثلا الفاير، أقدر أختار اللون، يعني درجة اللون مثلا هل أبغاها إلى الأبيض أو إلى الأصفر. خلصنا من البور. عندنا 4 أقسام رئيسية. البار السفلي فيه أقسام جدا رهيبة، بديت ما أستغني عنها في كل أعمالي ومشاريعي. راح أبدأ من البيكر افكس. البيكر افكس بكل بساطة عن طريق البيكر افكس أقدر أخذ أي تأثير على أرض الواقع وأحطه في الإضاءة، أصممه بشكل يناسب تعزيز مثلا النار اللي في هذا المشهد. بكل بساطة راح أعمل بيك الافكس، اسجل، ثم اوقف التشغيل واسمي هذا الافكت. بعد ما اسمي اقدر اعدل في الاعدادات للون والتشبع اللون نفسه، ومن ثم اقول له تشغيل. طبعا انا ما سجلت شيء فراح اطفيه. طبعا بعد ما تسجل اي افكس بالبيكر افكس تقدر تتحكم في كل اعداداته. بعدين عندنا في البيكر افكس راح يطلع لنا كل الافكس اللي سجلناها واحتفظنا فيها، نقدر نتحكم في سرعتها، نقدر نتحكم في تردد الافكس نفسه، وبكذا راح يكون عندنا مجموعة من الاعدادات المسبقة اللي سويناها بالشيء اللي نحتاجه ويناسب عملنا. بعد ما خلصنا من البيكر افكس عندنا المانيوال مود، ما راح اتكلم عن المانيوال مود كما هو، راح يعطيك كامل التحكم في هذه الإضاءة بكل تفاصيلها. البيكر على عكس البيكر افكس، البيكر افكس راح يسجل لنا اي شيء حي، مثلا النار، مثلا ابغى اسجل شاشة التلفزيون كيف تتغير فيها الالوان وتردد الاضاءة فيها. البيكر بكل بساطة ممكن اسجل هذا اللون، اقول له بيك، فسجلت لون الاضاءة اللي انا استخدمها الان. اقدر اعدل على الانتنسيتي، اقدر اعدل على الهيو او الساتوريشن. هذا له دور رهيبة، أقدر أستخدمها مع أي إضاءة مع أي لون، وأقدر أعمل ماتش لهذه الإضاءة مع أي إضاءات أخرى. وذي الشيء راح يغنيك عن وقت ويغنيك عن جهد إنك تستخدم مثلا كلر ميتر، مش طبعا بدقة الكلر ميتر، ولكن بهذه البساطة تقدر تحصل على أي لون مجرد استخدامك لهذه الكاميرا. عن طريق السورس ماتش بشكل دقيق جدا أقدر أعمل ماتش لهذه الإضاءة مع أي إضاءة موجودة في الست، وأقدر أعدل على الجرين والماجنتا بحيث أحصل على شيء دقيق جدا. يعني مثلا إذا حطيت عندي السكاي بانل على مثلا 6500 كالفن وحطيت الجرين والماجنتا مثلا -1 أو -2، أضرب لكم أمثلة طبعا، واللي يستخدم سكاي بانل راح يعرف هذه الأشياء. كذلك أقدر أعمل ماتش لهذه الإضاءة مع أي إضاءة أخرى تحتوي على الجرين والماجنتا. يعني أبغى أعمل ماتش على هذه الإضاءة، أوكي، أعمل ماتش، جميل. بعدين عندنا الشغلة
اللي بعدها السورس تايب. السورس تايب في اعدادات مسبقة مجهزة لك انك تقدر تستخدمها، مثالا دي وايت او اقدر تنجستون او ستوديو لامب. بعدين عندنا اتش ام اي. اتش ام اي استخدمتوها او لا، ان شاء الله نتكلم عنها بشكل مفصل وليش نستخدمها في صناعة الافلام بشكل عام. عندنا اتش ام اي مثلا 6000 5600 او اتش ام اي 6000. يعني عندي اضاءة اتش ام اي اقدر اعمل ماتش لهذه الاضاءة مع الاضاءات اللي انا استخدمها بشكل دقيق عن طريق هذه البريسيت. دي لايت عندنا الميتال هالد والزوم. بعد ما طلعنا ذهبنا الى الفيكتشرز، عندنا بالاسفل 3 قوائم. هذه القائمة الكروية اللي في النص ندخل عليها. هذه اشرحها بشكل بسيط جدا. راح تعطينا هذه المربعات، هذه الاشكال 2x2 3x3 4x4 و 5x5. اللي استخدم او مرت عليه من انظمة الدي جي في الاضاءة، اتكلم عن الاشياء الاحترافية اللي تستخدم عدة إضاءات بحيث تشتغل بشكل متتابع، كل إضاءة تحتوي على لون معين أو إفكت معين وتكون متناسقة مثلا مع الموسيقى المشغلة. هنا بشكل بسيط راح يتيح لك استخدام هذه الفكرة. راح أشرحها بشكل بسيط لأنه أنا الآن جالس أستخدم إضاءة واحدة. راح أضغط على الإضاءة ثم ضغطة مطولة على المربع. طبعا مفترض يكون عندي 4 إضاءات مشبوكة. راح أعمل تحديد أقول له يس. هنا راح نشوف شريط زمني بالأسفل. هذا الشريط الزمني مجرد ضغطي على هذه المربعات أو هذه الإضاءات المرقمة، طبعا راح توزعها بعدين بالأرقام إذا تبغى تستخدم هذه الميزة. مثلا ضغطي على الرقم 3 أقدر أعدل على رقم 3 أعدل اللون، بحيث على هذا الخط الزمني أضغط على الإضاءات اللي أبغاها تشتغل مثلا في هذه الثانية المعينة أو الدقيقة المعينة بشكل متتالي. راح يكون عندي خط زمني من الإضاءات اللي تشتغل بشكل متتالي، لكل إضاءة لها لون أو إفكت أقدر أختاره عن طريق هذا الدي جي مود أو الكيبورد. أتمنى أنكم تستخدمونه تستفيدون منه. أنا عن نفسي جالس أتعلم عليه وجالس أستكشفه يوم عن يوم. طبعا ما عندي الابليكيشن أو ما عندي الحاجة لاستخدامه، فإن شاء الله أتشارك معاكم بعض الأشياء في استخدامه على الانستغرام مثلا. إذا حابين شاركوني رأيكم. بعد هذه بشكل بسيط راح أطلع منها أتجه إلى أقصى اليمين. راح أشوف إن هنا يعطيني تحكم بالجروب كامل. لو عندي مثلا 30 إضاءة 40 إضاءة أقدر أطفيها وأشغلها وأتحكم في قوتها. في الأخير شيء أتمناه وشيء فقدته في هذه الإضاءة إنها تكون واتر بروف، أو ممكن نحصل على نسخة واتر بروف. أتوقع راح تكون إضافة جدا رهيبة لو حصلنا عليها. أتمنى يسمعونا شركة أبشر ويوصل هذا الصوت. أتمنى عجبتكم الحلقة. لا تنسون تشاركونها مع المصورين، فوتو أو فيديو بلا استثناء، لأن باعتقادي أنها راح تفيد جميع المهتمين بالتصوير، حتى التصوير المنزلي، التصوير الشخصي. لا تنسى تحط لايك وسبسكرايب، الكومنت كذلك ورأيك في الحلقة. شكرا لكم. كات. لا دقيقة يا حبيبي. كات.